إذا نكملوا notre travail. Donc, dans chaque feuille ici, ou bien page, vous allez trouver un exercice à la fin. Donc, insert the missing part of the code below to output hello world. Donc, هنا عندنا deux mots-clés output hello world. يعني بغينا المخرج يكون هو hello world. خاصك تكتب لنا hello world. D'accord. هنايا نمشيو sur notre exercice. نخليو هادشي اللي درنا. D'accord. خليو. دونك باش نخليوه نديروه كومونتير حيدو نسدو عليه فوالا اي ابخي نكتبو البروغرام ديالنا. حنا بغينا هنايا تكتب لينا سور لانتربريتور hello world. دونك غندير print hello world. d'accord. وندير run. عطاني name x error. d'accord. هذا تحيدت عليه هذه. d'accord. نحيد هذا. très bien. run. voilà. hello world. donc what is the missing part here? print. missing part here is print. Submit answer. Print. Submit answer. Correct. So c'est correct. D'accord. On va voir les exercices après. Donc c'est bon. Et maintenant, next page. Trop bien. Donc voilà les commentaires. Donc on va parler des commentaires encore une fois. Comment donc comment can be used to explain Python code. يعني تقدر تشرح الكود اللي درتي. can be used to make the code more readable. يعني أكثر سلاسة في القراءة. and comments can be used to prevent execution when testing code. d'accord. creating a comment. كيفاش تنكريو درنا دونك راه شفنا ليكزامبل ديال دياز شفناه كيلكو باغ فوالا ها هو شفناه وشفنا ليكزامبل هنا ما دايرينوش فوالا. دونك هنا قالك ملتيبل لاين ولا ملتي لاين نقدروا نصايبوا بزاف ديال لي كومونتير ملتي لاين ما كاينش اشكال. داكوغ صا شفناه ها هما هادو دونك شفناهم اصلا très bien. D'accord. قالك هنا نشوفوا l'exercice. Comments in Python are written with a special character. Which one? The special character هو دياز. كتبوه هنايا. فوالا. Submit answer. دايما تندير submit answer باش نشوف واش صحيح خطأ. show. ندير submit. فوالا. correct. good. next. donc هنا on va détailler un petit peu sur les variables. donc creating variable باش تكري variable شفناها. d'accord. we are variable are containers for storing data values. variables are containers for storing data values. شنو معنيتها؟ بحال واحد الكونتينير اللي تي ستوري. يعني دابا هنا الى عندي هنا مثلا اكس داكوغ عطيتها لا فالور y. هذا بحال واحد الكونتينر ياك اللي تياخذ هاد لا فالور تنحط فيه واحد لا فالور ياك بحال شديت واحد الفالور وخزنتها في الميموار تو سامبلومون خزنتها في الميموار وعطيتها واحد نيم واحد لاسينياسيون ياك سميتها اكس. يعني فاش نعيط على اكس راني تنعيط على لا فالور ديالها سي كلير. فاش نكتب لك اكس راه تنكتب 3 اون رياليتي. d'accord. unlike other programming language Python has no command for declaring a variable. ما كاينش شي كوموند باش ديكلاري variable. يسوفي انك تكتب لا variable وتعطيها القيمه ديالها. a variable is created the moment you first assign a value to it. d'accord. une fois مثلا تكتب x égale 5 dans ce cas là صافي راه تكريات. t'as pas besoin d'autre chose. variable do not need to be declared with any particular type and
can even change type after they have been set. يعني ما هنا ما تنقولش التيب ديالها، ما تنقولش لها هنا مثلا راه integer. ابخي غنشوفو امتى خصني نكتبها اولا امتى نحول لا فالور اولا لو تيب. داكوغ، مي هنايا تندير x égale 4 صافي. x is of type int، يعني هذه راه int integer عدد صحيح طبيعي، وهذه راه str اللي هي string. داكوغ، donc string variable can be declared either by using single or double quotes. donc هنايا درنا double quotes باش ديكلاري string، كلمة كاركتير أي حاجة باغي ديرو تديرو entre guillemets اللي هما لي quotes، يا إما دير quotes وحدة ولا دو quotes. بحال هنايا نمسح هادشي باش نديرو autre exemple. نديرو مثلا variable x داكوغ égal الكوتس ديالي، وندير مثلا بايثون. هادي التيب ديالها اش غيكون str type str هي string. سي بون، وممكن نخدم بها ابخي ندير مثلا print tout simplement print x، طبع لي x هنا غيطبع لا فالور ما يطبعش x. print x او طبع لي هنايا البايثون تكست اللي كاين هنا اونتر هاد لي كيم. اي حاجه اللي تنديرها اونتر كيمي تيطبع عليه كما هي، غنطبع عليه 3 بلس 2 غيكتب لي 3 بلس 2. سي بون، شوفوا دون لو كا نحيد انا هاد لي كوت وندير ران، طبع ليا هنا 5، يعني دار الخدمه ديالو اولا دار الكالكول. علاش؟ حيتاش هادي انت هادي انت بلس انت وعطاني لا فالور ديالها. ولكن الا درت كوت دون سكالا غيطبع ليا شنو هو اللي كاين وسط الكوت. داكور، جيسبر كو سي بيان كلير. داكور، دونك الفاريابل نيمز يعني كيفاش ندير سميت الفاريابل. هنا سميت لا فاريابل هنايا اكس. داكور، نقدر نسمي اون فاريابل نسميها عمر. داكور، ونجي هنايا ونقول لي برانت عمر، ديك لا فاريابل اللي سميتها عمر 6 ثاني هايا حيتاش عمر يرسل. داكور، a variable can have a short name like x and y. هنا short name هو x ودرنا or more descriptive name age, car name, total volume, rules for porting. اذا كاين واحد اللي rules واحد القواعد خصنا نحترموهم فاش تنديكلاريو لي فاريابل. دونك هنا مثلا نقدر ندير نسميها age، ندير age هنايا، ندير age وندير هنا 12. داكوغ، دونك فاش ندير age 12 غندير هنا run ما يعطيني والو، شو عمر ني با ديكلاري. غندير هنا age run غيطبع ليا 12. داكوغ، دونك نقدر ندير name، نقدر نكومبوزي النيم، ندير مثلا دايما تيري عندي وندير مثلا age student مثلا، ندير run ما عطاني والو. علاش؟ حيتاش باقي مكتبش ليه هذه كما مكتوبه هنا. ندير run عطاني 12 ها هي الفاريابل. داك، نشوفو دابا الرولز. قالك اسيدي a variable name must start with a letter or underscore character. داكوغ، يا اما تبدا اون لتر A B C D راكم عارفين لي لتر والاندرسكور كاركتر. A variable name cannot start with a number. ما نقدرش ندير مثلا variable تتبدا بحال هكا جوج مثلا. شوف شنو غيطرا هنايا، انا نزيد هاد الجوج هنايا ندير run. شنو قال لي syntax error invalid syntax، السانتاكس اللي درتي خطا. داكوغ، اذا ما نقدرش نبدا ب
الفاريابل ديالي une lettre. D'accord? Très bien. A variable name can only contain alphanumeric character and underscore. Underscore يقدر تيري تنقولوا لها تحت. داكور؟ إذا يا إما من A تا Z من صفر لواحد والأندرسكور لي كاركتير سبيسيو داكشي ما كيدارش. و variable name are case sensitive. Age and age are three different variables. J'explique. J'efface ça. فاش تنلقاو هادي فشي لونغاج دو بروغراماسيون variable names are case sensitive بمعنى انها سونسيبل لي لتر كيفاش كيتكتبوا. الا كتبتي age و age هادو 3 فاريابل ديفيرون. داكور؟ هادي فاريابل وهادي فاريابل وهادي فاريابل. نديرو مثلا هادي قيمتها واحد، هادي جوج وهادي ثلاثة. شوف معايا فاش غندير print ياك وندير ليه age غيطبع ليا ثلاثة نورمال. هاي ثلاثة حيت كتبت هادي. شوف إلا درت هادي ماجيسكول خصو يطبع ليا واحد هادي، وإلا درت هادو بجوج ماجيسكول أوسي دونك سو كالا خصو يطبع ليا جوج. نضحك. وإلا بغيت نطبعهم ثلاثة غادي ندير age فيرغول وندير هنا فيرغول ونكتب age باش يطبعو ليا بثلاثة ماشي بحال واحد جوج ثلاثة. داكو. إذا نعاود a variable name must start with a letter or underscore character. إما une lettre تبدا ب une lettre ولا underscore صالينا باش تبدا. A variable name cannot start with a number ميمكنش تبداها بنمرة. ومن بعد غنشوفو فاش غندخلو في لي باز دي دوني غنعرفو علاش مخصناش نبداوها بنمرة. ومن بعد a variable name can only contain alphanumeric character and underscore من A حتى Z ومن صفر حتى 9 والأندرسكور. سالينا هادشي اللي تقدر تسمي بهم الفاريابل ديالك. variable name are case sensitive بمعنى انه الا درتي ماجيسكول خصك ديكلاريها فاش تبغيها تخدم بها ديكلاريها ماجيسكول. ما درتيهاش ماجيسكول دونك دون سو كالا ماشي مشكل خصك تكتبها كما صايبتيها وديكلاريتيها. داكور. نشوفو اخر مثال. Assign value to multiple variables. Python allow you to assign values to multiple variables in one line. داكور. مثلا هاد age اللي درنا هنايا وعطيناهم دي فالور. داكور. نقدر نديكلاريهم في لا لين وحده. غنمسح هادو ولا ندير دوطخ فاريابل. ندير اكس ندير فيرغول وندير إيكغيك فيرغول وندير زد وندير إيكال. وهنا تنكتب لي فالور ديال شحال بغيت لا فالور ديال إكس مثلا، شحال بغيت لا فالور ديال إيكغيك دو، شحال بغيت لا فالور ديال ثلاثة. داكوغ. هنا غنعوض هادي بإكس وهادي بإيكغيك وهادي بزد. غندير ران ها طبع ليا واحد جوج ثلاثة هما هاد لي فالور. نقدر نبدل هادي ندير مثلا هنايا ندير عمر ندير ران ها طبع ليا واحد هي قيمة إكس إكغيك قيمة ديالها جوج وطبع ليا عمر اللي هي قيمة ديال زد. Très bien, merci pour votre attention.